اوكي، اليوم نحكي عن Introduction to Digital Electronics. طبعا بدنا نعيد بعض الحكي من المحاضرة الماضية. كهيستوري، الترتيب هون واضح انه ان السيماس هو اجدد تكنولوجي. اول اشي كان عندنا RTL اللي هو Resistor Transistor Logic، ان ال DTL Diode Transistor Logic، و TTL Transistor Logic، بعدين ال ECL Emitter Coupled Logic، وبالأخير عندنا Complementary MOS اللي هو Metal Oxide Semiconductor. اوكي، بالنسبة لل Ideal Logic Gates، the most basic digital building block اللي هو الانفرتر أو الNOT gate. The input and the output consists of either a 0 which is a logic low, or 1 which is a logic high. Okay, and هون عندنا ال VTC curve to voltage transfer characteristic curve, where VH is the logic high level and VL is the logic low level. Okay, فال VTC curve هي curve أو plot ما بين ال input وال output. فللinverter إذا ال input كان low logic low، output بده يكون logic high، وإذا كان ال input logic low logic high ال output بده يصير logic low. okay. فهون عندنا ال curve ideally شفنا المرة الماضية إنه واقعيا الترانزيشن ما بصير هيك مباشرة ما بين 0 و 1 أو 1 و 0. في عنا transition time. برضو نظرنا للinverter circuit كسويتش. okay. فهون عنا R كلود أو خلينا نقول pull up resistor. فإذا كان عندنا الأوتبوت أو السويتش open هون، بمعنى آخر هون عندنا logic 0، الأوتبوت بده يصير logic 1، لأنه بصير عندنا هون open circuit، ما في عندنا path ما بين الفولتج الباور سبلاي والجراوند، فالكرنت اللي بيمشي هون يساوي 0. okay. في هاي الحالة إذا الكرنت يساوي 0، الفولتج اللي على هذا الاتجاه من الريزستور راح يظهر هون على الاوتبوت. في الحالة الثانية بس يكون السويتش closed، بمعنى آخر الانبوت equals logic 1، الاوتبوت بده يصير shorted على الجراوند، راح يكون الاوتبوت logic 0. طبعا بنقدر نسوي عملية السويتشنج هون باستخدام ترانزستور. هون عندنا NMOS ترانزستور، هون عندنا BJT ترانزستور. okay. احنا بعدين رح ندرس ال NMOS logic باستخدام هذا الشكل أو هذا الموديل. okay. فبكون عندنا ال NMOS هي switching ترانزستور، يعني بغض النظر عن شو اللود اللي موجود هون. اوكي، بالنسبة للفولتج ترانسفير كاركترستيك كيرف، هذا واقعي أكثر بالنسبة للإنفرتر. اوكي. في عنا هون عدة قيم أو variables. في عنا ال VH اللي هو logic high، VL logic low. اوكي. وهذا بظهر هون VL و VH نسبة للإنبوت، وهون نسبة للأوتبوت. فعند logic low كإنبوت، الأوتبوت بده يكون logic high. إذا الأوتبوت كان logic high، الإنبوت كان logic high، الأوتبوت بده يكون logic low. الآن في عنا VH VOH و VOL. VOH هي minimum value للأوتبوت عشان يتعرف عليه كlogic 1 أو logic high. و VOL
هو الماكسيمم يعني أعلى قيمة فولتج ممكن يظهر على الأوتبوت، يعتبر هذا زيرو أو لاجيك زيرو أو لاجيك لو. ونفس الشيء عندنا V input low هي الماكسيمم فولتج على الانبوت بنعتبره low، والVIH اللي هو V input high هذا المينيمم فاليو اللي بنعتبره logic high على الانبوت. الآن في عنا بينهم undefined region هو معرف هون. undefined region إذا كان الفولتج على الانبوت ما بين هذول القيمتين V input low وال V input high الماكسيمم والمينيمم، الآن ما بنقدر نتعرف على شو الاوتبوت. ممكن الاوتبوت يكون logic high، ممكن يكون logic low. هون التعريف ان VL is a nominal voltage، وحكينا عن كلمة nominal correspond to a logic low state at the output of a logic gate for V input أو VI equals VH. هذا الاوتبوت nominal voltage low voltage على الاوتبوت نسبة لinput high. VH is the nominal voltage corresponding to a high logic state at the output of a logic gate for VI equals VL. هو لأن هون logic low على الانبوت، الاوتبوت بده يكون nominal voltage اللي هو nominal logic high. الآن في عنا V input low زي ما حكينا هذا maximum input voltage that will be recognized as the low input logic level. VIH is the minimum زي ما حكينا هذا maximum هذا minimum that will be recognized as a high input logic level. بالنسبة ل VOH is the output voltage corresponding to an input voltage VIL. VOL is the output voltage corresponding to the input voltage VIH. بعدين حكينا عن noise margins. noise margins في عنا لل low input level، في عنا لل high input level. فهون عنا the noise margin associated with the low input level equals VIL minus VOL اللي هو هذا الفرق. The noise margin associated with the high input level is VOH minus VIH. فهذا الرينج بكون عندنا noise margin. Example 1. A certain TTL gate has the following values for its logic levels. VOH equals 3.6 volts, VOL equals 0.4 volts, VIH equals 2 volts, VIL equals 0.8 volts. What are the noise margins for this TTL gate? طبعا هون بدنا نلاحظ انه noise margins للهاي ولللو قيم مختلفة. بعدين راح نشوف بعض التكنولوجيز بيكونوا نفس القيمة بغض النظر كان للهاي أو لللو input. NMH equals 3.6 volts minus 2 volts, which equals 1.6 volts. NML equals 0.8 minus 0.4 volts, which equals to 0.4 volts. Then بالنسبة للدynamic response of a logic gate في عنا two effects. في عنا rise time with fall time، وفي عنا propagation delay. بالنسبة للrise time هو الوقت اللي بخلي الجيت يغير الفولتج من logic low لlogic high، لكن طريقة الحساب بتكون من 10% من الفولتج ما بعد logic low لحد 90% من الفولتج. نقدر نكتب قيمة، طبعا هذا TR هنا الرايز تايم. نفس الكلام بالنسبة للفول تايم، لكن هي التغير اللوجيك ما بين 90%
of ال voltage swing هون لحد 10% of the voltage swing. فV 10% يعني الفولتج عند 10% راح تكون قيمته VL plus 10% of logic swing هون اللي هو delta V equals VH minus VL. اوكي فهذه كلها 10% منها زائد ال VL فهي تساوي VL plus 0.1 times delta V. اوكي لل 90% voltage هون راح يكون قيمته عند هذول الاثنين VL plus 0.9 times delta V. okay. أو بنقدر نكتبها VH minus 10% of delta V اللي هو minus 0.1 times delta V. okay. Okay. الآن بالنسبة للpropagation delay برضو حكينا عن propagation delay. propagation delay بس يتغير الانبوت قديش بده الاوتبوت تاعي يتغير. اوكي لانه هي مش علاقة مباشرة في عنا ديلي. فالديلي بنحسبه عند ال 50% of the voltage او ال voltage swing او ال logic swing. عند ال 50% قديش الاوتبوت بده تيوصل ال 50% تبعه. فهون عندنا switching ما بين logic 0 و logic 1 أو logic low و logic high. ال 50% بينهم قديش بده ال output تيتغير من logic 1 ل logic 0. طبعا هون نحكي بعدنا عن ال inverter. هذا بنسميه ال high to low propagation delay tau PHL. الآن العكس اللي هو إذا تغير ال output من logic high ل logic low ال input ال output بده يتغير من logic low ل logic high. فقديش بده تيتغير يصل هون 50% وقديش بده هون يرتفع ل 50% أو ال 50%. فهذا بنسميه ال low to high propagation delay. okay. الآن ال propagation delay للجيت راح يكون ال average بينهم. okay. لأنه القيمة هون بعض الأحيان راح تكون مختلفة عن القيمة هذه. زي ما نحكي مثلا سوينا تشارج لكاباسيتور. التشارجينج تايم بيختلف عن لو بدي أسوي له discharge بده وقت أكثر مثلا تسوي discharge على سبيل المثال. بنقدر نتخيل نفس ال properties هون. ف V 50% الفولتج هون ال 50% راح يكون VH plus VL divided by 2 هو ال average بينهم. okay. بالنسبة لل propagation delay هو برضو ال average ما بين ال low to high propagation delay وال high to low propagation delay راح يكون مجموعهم تقسيم 2. okay. الآن هون عندنا مثال. suppose a waveform in figure 6.5 موجود هون are those of an ECL gate with VL equals. okay. فليش عندنا بنعرف negative logic هون لأنه ال ECL بيستخدم negative logic. okay. بعدين نحكي عن ال ECL technology. VL equals يعني logic low negative 2.6 volts والlogic high negative 0.6 volts. فملاحظ الهاي أعلى من ال low logic low بال TTL. okay. and T1 هون معرف T1 هذا التايم هون equals 100 nanoseconds. T2 equals 105 nanoseconds. يعني هذا TF تساوي الفرق بينهم اللي هم 5 nanoseconds. T3 equals 150 nanosecond and T4 equals 153 nanoseconds. فهون TR الرايز تايم يساوي 3 nanoseconds. okay. الفول تايم هنا يساوي 5 nanoseconds. okay. What are the values of V 10%, V 90%, V 50%. okay. يعني بدنا الفولتجز عند هذه القيم هون.
and TR and TF. TR TF تونا حكينا هم الفرق هون، فمعرف هون عندي TF، هون معرف عندي TR. هذا راح يكون هون 3 نانو سكندز، هون راح يكون عندي 5 نانو سكندز. اوكي، الآن خلينا نحكي عن الفولتجز. V10%، لأن V10% راح يكون VL plus 0.1 times VH minus VL. okay. هون عندنا VL اللي هو negative 2.6 volts plus 0.1 times negative 0.6 minus negative 2.6 volts. okay. اللي هو هذه معادلة هون، فراح يطلع عندنا ال V 10% is equal to negative 2.4 volts، اللي هي أعلى هون شوي. okay. من ال negative 2.6 volts. لأن 90% في طريقتين نحسبها، بس نقدر نكمل في نفس الطريقة. V 90% equals VL plus 0.9 times negative 6 minus negative 2.6 volts. okay. بصير عندنا negative 0.8 volts. الآن بالنسبة لل 50% voltage هون راح يكون negative 0.6 plus negative 2.6 divided by 2. بيطلع لنا negative 1.6 volts. okay. طبعا بالنسبة للفول تايم حكينا عنه، هو الفرق هون T2 minus T1 طلع لنا 5 نانو seconds، وهون عندنا T4 minus T3 طلع لنا 3 نانو seconds. طبعا النانو seconds يعني 10 to the يعني 5 times 10 to the negative 9 seconds. اوكي، الآن بدنا نحكي شوي عن ريفيو للبولين algebra. طبعا تعرفوا اللوجيك جيتس نستخدم فيهم zeros and ones زي ما شفنا في الديجيتال لوجيك. بنستخدم كثير البولين algebra، وبنهتم كثير بالبولين algebra من ناحية الريدكشن لل variables أو للfunctions. okay. لأنه بعدين راح نشوف إنه كل input مثلا بغض النظر كم مرة ظاهر عندنا في المعادلة راح يأخذ one transistor. okay. أو one switching transistor. ودائما بدنا نحاول نسوي reduction للfunction للlogical function. كل ما نسوي له reduction يعني كل ما يكون أصغر فيه أقل يعني تكرار ال variables، بصير عندنا الدائرة أصغر. اوكي، وبصيرش عندنا waste بالسبيس على السيليكون. اوكي، فخلينا نبلش في الريفيو. هون عندنا النوت جيت أو الانفرتر. إذا عندنا الانبوت A، الاوتبوت بده يكون A not. اوكي، وهون عندنا النوت أو الانفرتر truth table. طبعا هون ما في عندنا B، عندنا بس A. إذا A عندنا 0 الاوتبوت بده يكون logic 1. إذا الانبوت 1 الاوتبوت بده يكون logic 0. اوكي، الآن بالنسبة للAND gate، AND بتكون زي نقطة بينهم، فعندنا Z equals A and B. okay. بالنسبة للتروث table دايما لازم يكونوا الانبوتس متساويين، يعني حتى يعطينا الاوتبوت نفس الانبوت. اوكي، غير هيك الاوتبوت is 0. ف A and A sorry 0 and 0 is 0. 0 and 1 is 0. 1 and 0 is 0. And 1 and 1 is 1. في الحالة الوحيدة اللي بكون عندنا logic 1 على الاوتبوت بس يكونوا الانبوتس both logic 1. الآن بالنسبة للOR gate بنستخدم البلس sign عشان نعرف الOR gate.
فبالنسبة للتروث تيبل دايما الأور زي الزائد. فإذا كان عندنا أي input يساوي واحد الأوتبوت بده يساوي واحد. فالزيرو or 0 is 0 غير هيك الباقيين كلياتهم 1. فالزيرو or 1 is 1 1 or 0 is 1 1 or 1 is 1. الآن هون عندنا NAND. طبعا هذا مستخدم كثير في اللوجيك NAND ونور. الNAND هو not AND. فعندنا AND و NOT. فبستخدم نفس التروث تيبل بس للAND بس الأوتبوت بيكون NOTed يعني المعاكس له. ف 0 and 0 is 0 not 0 is 1. ونفس الكلام 0 and 1 is 0 not 0 is 1. 1 and 0 is 0 not 0 is 1. 1 and 1 is 1 not 1 is 0. بالنسبة للنور نفس الشيء or noted على الأوتبوت. عندنا 1 or 1 0 or 0 is 0 not 0 is 1. 0 or 1 is 1 not 1 is 0. 1 or 0 is 1 not 1 is 0. 1 or 1 is 1 not 1 is 0. اوكي الآن بالنسبة للبوليان algebra البوليان identities. الآن عندنا بعض identities معرفات بالنسبة identity operation cumulative law associative law distributive law complements وجزء مهم هون عندنا دي مورغان theorem. فعندنا هنا A or 0 دائما A بغض النظر عن قيمة A. ف A then has 0 بده يكون هون عندي 0 يعني 0 or 0 is 0. إذا كانت A 1 1 or 0 is 1. فهون نفس الشيء إذا عندنا A and 1 is equal to A لأنه بغض النظر شو قيمة A أو الواحد هذا راح هون دائما يطلع لنا A. فإذا عندي 0 0 and 1 is 0. إذا كانت A 1 1 and 1 is 1. الآن بالنسبة للcumulative law A or B equals B or A. فالترتيب مش مهم. نفس الشيء بالنسبة A and B equals B and A. الآن بالنسبة للassociative law في عندنا A or B or C هي نفسها A or B or C. فالترتيب يعني وين منبلش بالأول يمين للشمال أو شمال لليمين ما بتفرق بالنسبة ands والors. فالآن نفس الشيء B and C وناتجهم anded with A نفسه مساوي ل A and B ناتجهم anded with C. الآن بالنسبة للdistributive law اللي هو التوزيع طبعا هذا إشي بيختلف عن الأرقام العادية. بتلاحظوا كل هذه الأشياء نقدر يعني حتى لو ما بنعرفهاش سهل استيعابها. لكن هون عندنا الجمع اللي هو الأور بتوزع. فهذا عادة في الأرقام العادية ما بنقدر نسوي زي هيك. فعندنا A or B and C نقدر نوزع ندخل ال A على هذول الجزئين فبصير عندنا A or B and A or C في هذا الشكل. طبعا بالأرقام العادية ما بنقدر نسوي زي هيك. بينما نقدر نسوي زي هيك بالأرقام العادية اللي هي التوزيع الجمع على الضرب على الجمع. فعندنا A and B or C هذا يساوي A and B or A and C في هذا الشكل. بالنسبة للcomplements A or A not equals 1. لأنه بغض النظر واحدة منهم راح تكون 1. إذا هذه 0 هذه 1.
إذا هذه 1 هذه صفر، فهذا دائما يساوي 1. الآن بالنسبة للAND دائما صفر، لأنه إذا هذا 1 هذا صفر، أوكي، ف 1 and 0 is 0، والعكس صحيح. نفس الشيء هون عندنا A or A راح يساوي A، أوكي، فإذا كان عندنا 1 or 1 is 1، 0 or 0 is 0، أوكي. وهون نفس الشيء A and A is A. إذا عندنا هون 0 and 0 is 0، 1 and 1 is 1، أوكي. طبعا هون عندنا null elements، إذا كان عندنا A or 1 دائما 1، أوكي، يعني بغض النظر عن قيمة A الإجابة دائما هون 1، فبنقدر نشيل A من المعادلة. هون نفس الشيء A and 0، شو ما كان عندنا A دائما الإجابة راح تساوي صفر، فبنقدر نشيل A من المعادلة، ما إلها تأثير على الأوتبوت. أوكي، الآن بالنسبة للدي مورغان's theorem، إذا كان عندنا A naught and B naught هذا يساوي A and B naught، أوكي. فواقعيا في الدي مورغان's theorem ال complement لل or and والcomplement لل and or، أوكي. نشوف هون عندنا مثال example 3. Reduce the following Boolean expression, okay, z equals A and B naught and C, or A and B and C, or A naught and B and C. Okay. هون بدنا نلاحظ في عنا تكرار لكل ال variables هون في، okay، فعنا تكرار ل A، في عنا تكرار ل C، فيهم كلهم، في عنا هون تكرار ل B. فلو بدي أسوي logical gate، هذا اللوجيك جيت لهذا الديزاين، راح يكون عندي كثير تكرار لنفس الانفرترز لنفس الانبوتس، okay. فدائما بنحاول نسوي reduction للاكسبريشن أو للفانكشن، okay. فالآن نقدر نستخدم طبعا في طريقتين للريدكشن، للبولين اكسبريشن ريدكشن. الطريقة الأولى أن نستخدم المعادلات اللي شفناهم قبل شوي، والطريقة الثانية أن نستخدم الكيرنوف مابس. طبعا الكيرنوف مابس طريقة أسرع، لكن الآن خلينا نحل هذه باستخدام البولين الجبرا. اوكي، الآن أول جزء هون راح نضيف ABC. نعرف إنه إذا إن ABC or ABC هذا نفسه يساوي ABC، فهنا إضافة هذا الجزء ما غير شيء عندنا على المعادلة، أوكي. الآن هون بدنا نأخذ AC عامل مشترك من هذا الجزء، وهون عندنا BC عامل مشترك من هذا الجزء. هذا ليش ضفنا كمان جزء هون؟ عشان نطلع عامل مشترك من الجزئين هذول، اوكي. فهون عندنا A C times أو and B not or B، اوكي. فبنعرف إذا B not or B شو هذا راح يساوي دائما 1، اوكي. هون نفس الشيء طلعنا BC عامل مشترك، ظل عندنا A not or A، دائما هذا راح يساوي 1، فهون بصير عندنا AC أو A and C and 1، وهون بصير عندنا B and C and 1، اوكي. فبنعرف ال1 مع ال and ما بتفرق، ما بتدخل في يعني ما بتأثر لو شلناها، فهي زي هذا الشكل A and 1 and C هي نفسها تساوي AC، okay.
لأنه الآن تعتمد القيم فقط على A C، لأنه هون عندي AND. لو كان هذا OR يعني A or 1 or C، بتبطل المعادلة تعتمد على A أو C، بتصير هون دائما الناتج 1. أوكي. الآن نقدر نطلع هون عامل مشترك C، فعندنا A or B and C. أوكي. الآن بنلاحظ لو بدي أسوي ديزاين بناء على هذا، عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. أوكي. خلينا نقول 9 transistors إذا كان لكل input transistor. هون صار عندي 3 transistors. اوكي. فمهم كثير ال reduction للبوليان expression. اوكي. الآن إذا استخدمنا ال Kernoff maps، اوكي، طبعا ال Kernoff maps صرنا بنستخدم ال sum of products ال SOP. أول إشي بنرسم ال Kernoff maps بهذا الشكل. عندنا ال two variables، أول two variables هون وال variable الثاني هون، فعندنا A B وهون عندنا C. طبعا هو الترتيب مش مهم، لو كان هون A وهون عندي B C نفس الاشي، بس اللي بصير التعريف هون الدبل ديجيتس. فهون عندنا 0 0 0 1 1 1 1 0. دايما الترتيب لازم يكون في هذا الشكل. وهون عندنا 0 1. طبعا الكيرنوف نفس تقدروا تتخيلوا انها مكملة لبعض، يعني بتظل تتكرر هون الماب في جميع الاتجاهات. اوكي. فالزاوية هذه بعديها بتيجي الزاوية هذه. اوكي. وهكذا هذه بعديها ترجع لهون. الآن بدنا نحط ones لأننا بنستخدم sum of products. بدنا نحط ones لكل expression هون. اوكي. فعندنا A not B C، يعني بالأخير هون عندي 1 0 1. اوكي. فهون عندي A B 1 0 اللي هي 1 0 هذه، وC لازم تكون 1، فعندي هذا المكان فبحط 1 هون. A B C كلياتهم يعني 1 1 1. عندي 1 1 1. عندي هذا الآن صار عندي 1 هون 1 هون، وآخر جزء اللي هو 0 1 1، فعندي 0 1 1 هون. اوكي. بهذا الشكل. الآن بنجمعهم in pairs. اوكي. إذا كانوا 4 عند بعض نجمع الأربعة وهكذا. الآن زي ما حكيت، لو كان هون عندي 1 وهون 1، هذا الواحد بنجمع مع هذا الواحد عادي. اوكي. فعندنا هذا pair وهون عندي pair. اوكي. فبالpair بس نختار الpair بهذا الشكل، بنطلع منه الونز. اوكي. فهون عندي 1 وهون عندي 1، او سوري مش الونز اللي ما بتغير. اوكي. اوكي. فهون عندي اللي ما بتغير بين هذا الجزئين بهذا الشكل. ال A بتتغير. اوكي. فما بتطلع عندي في الاكسبريشن. اللي ما بتغير عندي ال B في هون وهون is 1، والC نفس الشيء is 1 هون وهون، فما بتغير الC، فعندي BC. اوكي. الآن نفس الكلام بالنسبة لهذول البيرز. شو اللي ما بتغير؟ هون عندي ال A ما بتغير، واضح انه ال B بتغير بينهم. B هون 1 B هون 0، فال B بدها تطلع من المعادلة، والC نفس الشيء 1 في الحالتين، فما بتتغير C، فعندي AC. كيف السم of products؟ فهذا product وهذا product، السم تبعهم بدنا ناخذ. Z equals AC or BC. اوكي. فعندي sum of products. فهون عندي يعني مجاميع لمضارب. اوكي. فهون عندي مضارب وهون الجمع بينهم. طبعا بعد هيك هذا minimized expression نقدر ناخذ اي عامل مشترك بينهم. في هذه الحالة عندي C واضح، فعندي A or B and C. اوكي. الآن خلينا نشوف كمان مثال example 4 reduce the following boolean expression. اوكي. الآن بالنسبة لهذا المثال نقدر نحله I think راح نحله بالطريقتين، لكن لو بدنا نحله في
كارنوف مابس ما بنقدر نحله في هذا الشكل، لازم يكون على شكل sum of products، يعني مضاريب مجموعة مع بعض. اوكي. بينما هذا الشكل هو products of sum. اوكي، فهون مضاريب لأشياء مجموعة مع بعض. اوكي، فأول خطوة إن نوزع هذا، فعندنا A times أو A times B plus A times C plus B times B plus B times C. اوكي، اللي هو هذا الشكل. طبعا واضح إنه B and B is B بغض النظر عن قيمة B. اوكي، الآن عندنا هذا الشكل B or BC or AB or AC. طبعا هون بنقدر نطلع عامل مشترك بالبي هون، فعندنا B or and 1 or C or A. بنلاحظ هون عندي ORs مع واحد، فهذه بالأخير راح تساوي واحد واحد and B راح يظل عندي B. اوكي، ف B and 1 راح يكون الناتج من هذول الضرب، هم راح يكون الناتج معتمد على قيمة B. فبالأخير البولينج اكسبريشن راح يكون B or AC. الآن لو بدي استخدم لو بدي استخدم الكارنوف مابس، نستخدم نفس الترتيب. عندنا A B وهون عندنا C، عندنا 0 0 0 1 1 1 1 0 وهون عندي 0 1. الآن طبعا بدنا نستخدم نفس الاكسبريشن، مش هذا الاكسبريشن، هذا. اوكي، فبنكتبهم واحد واحد. فهون اللي بدنا نلاحظه انه اذا كان عندنا variable مفقود زي هون عندي AB بس AB، فهون عندي 1 1 لهذا بغض النظر عن شو قيمة C. اوكي، فالسي ما له عامل هون بدنا نختار هذه وهذه، فبنختار الثنتين. اوكي، او نقدر نكمل يعني اوكي هذه نفس الشيء. فهون هذه بس شلنا هذا الجزء. اوكي، فخلينا نبلش اول واحد. فعندنا B اللي هو 1. اوكي، بغض النظر عن قيمة A وقيمة C. اوكي، فعندنا B1 هون راح تكون، وهون وهون، فبي لحالها أخذت هذول الأربعة. أوكي، الآن بالنسبة لبي سي، بي لازم يكون واحد وسي واحد، فسي واحد في السطر الأخير وبي واحد في هذول السطرين بغض النظر عن قيمة A already، يعني احنا مختارينهم، ونقدر نرد نعيد هون واحد وهون واحد. اوكي، بالنسبة لهذا الاكسبرشن. الآن ل AB راح يكون واحد واحد بغض النظر عن قيمة C، راح تكون واحد هون وواحد هون. اوكي، الآن بالنسبة ل AC، A واحد و C واحد راح يكون في هذا المكان وهذا المكان بغض النظر عن B. فهون عندي واحد بحط وهون بحط واحد. اوكي، يعني عادي انه يتكرر في نفس المربع الواحد. اوكي، الآن بالنسبة للجمع هم باستخدام كارنوف مابس، عندنا هذا الجزء هذول مع بعض الأربعة وهذول الاثنين مع بعض هون. اوكي، الآن لو بدنا نكتب الاشي اللي ما بتغير في هذا راح يكون ايش؟ البي الثابت الوحيد. فهون عندي B equals 1 هون وهون وهون وهون. الآن A بتتغير بين هذول الاثنين، فهون بتتغير وهون بتتغير. A ثابت بس بهذا الاتجاه، و A ثابت بس بهذا الاتجاه. اوكي، لكن مش ثابت فيهم كلهم. وC نفس الشيء، متغير بين هون وهون لكنه ثابت في هذا الاتجاه، ثابت في هذا الاتجاه، فمتغير بشكل عام C هون. فبضل عندنا ال B. الآن بالنسبة لهذول الاثنين، ال A مش متغير، ال B متغير، وال C مش متغير لأنه C 1 بالثنتين، فعندنا A and C. اوكي، فبالأخير الإكسبرشن بيكون B or A and C. اوكي، اوكي بنوقف هون اليوم.
المحاضرة الجاي بندخل في هذا المثال أطول شوي عشان نتدرب على both البولين algebra reduction والكورنف maps.